احبائي، نتمنى تكونوا بخير. اليوم جبت لكم المعارك مورقين يعني وطريين ما شاء الله. العجينة مش حنوري لكم العجينة parce que العجينة راني دايرتها في الفيديو تاع المحاجب. اليوم حنوري لكم كيفاش تخدموا المعارك مورقين. راني درت العجينة وخليتها تريح، ومن بعد درت هذو الكويرات وفان خليتهم يريحوا. درك نبدا معكم كيفاش ندير المعارك تاوعي. انا المعارك تاوعي كيفاش نديرهم؟ ما نديرهمش على وحده، دوك تشوفوا كيفاش نديرهم. نبداو على بركة الله. هنا نبدا نفركت الاخرى تاعي. bon اللي عندها مشكل ولا ما يعني ما تقدرش تواسي بزاف تخدم بيديها، راني جبت لكم astuce ولا غير ساعدتني. شوفوا بالحلال ولا شوفوا، ها شوفوا، يعني نبدا نعاود تعاوني برك ماشي نكمل به. voilà تشوفوا، ها شوفوا، يعني اللي تقدر هكذا. ومن بعد واش ندير دركا؟ نبدا نحل بيديا. شوفوا نحل كاع واش كاين، نحل كاع العجينة تاعي. شوفوا نحلها هكذا، ما نشوفش كي تقطع ولا normal. شوفوا واش ندير انا. العجينة تاعي الاولى هي نديرها هكذا، شوفوا هكذا، ندير شوية زيت. حاب ديري الزبدة والزيت ديري، انا ندير غير الزيت هكذا كما نعرفوها. هذه normal، هذه تاع اللي يديروها كاع. هذه واش نديرلها؟ هذه نخليها تريح ونجيب واحدة اخرى نعاود فاني نحلها. شوف نعاود فاني نحلها هكذا. شوفوا صدقوني المعارك تاعكم يجوكم يعني ما شاء الله، يجوكم مرقين. يجوكم خفاف. حليها قد ما تقدري. انا حليتها، واش ندير؟ نديرها شوية زيت كامل هكذا، واللي خدمتها هذيك الاولى نحطها. بصح واش ندير؟ نخبزها شوية هكذا باش تكبر لي هكذا. شوفوا هكذا. تحبوا تخدموهم كاع الاولين يخليتهم يريحوا وتزيدوا عليهم الزوجين. المهم انني نوريكم هنا واش ندير. نحكم هذا نديرو هنا، نديرلو شوية زيت باش كي نخبزو يجيني مورق، ونزيد هذا هنا côté bien sûr هنايا، ونعاود ندير هادي هكذا، ونعاود ندير هادي هكذا. دوكا واش نديرلها؟ نخليها تريح، ما نديرلها والو، نحطها في جيه ونخليها تريح. نعاود معكم خبزه واحدة اخرى. شوفوا هكذا. bon الاولى شتوني قلت لكم اللي تعاود تحب تعاون روحها بالحلال، سلموا الحلال كي تحبي تحلي به ما تكثريش الزيت، parce que كي تكثري الزيت يغلبك ما تحلكش الخبزة. شوفوا هكذا، عاود واحدة اخرى. شوفوا هكذا، شوف كي تكون العجينة مريحه يعني تمشي لكم ما شاء الله. شوف هكذا، ما تهمنيش انا كي تقطعها parce que دوك تشوفوا النتيجة يعني ما شاء الله. شوفوا هنا نديرها شوية زيت هكذا ولا زبدة. شوفوا نطويها كيما نطوي المعارك normal. شوفوا هكذا وهكذا، ونخليها فان بجيه، ونعاود نجيب واحدة اخرى. شوفوا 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 هذه الخدمة علمتها لي أمي الله يرحمها، الله يرحمها إن شاء الله. تحبوا ديروا 3 4 يعني خبزة في خبزة تقدروا، mais انتوما كي تجربوا النهار الأول بزوج وشوفوا إلا نجحتكم زيدوا ديروا 3 4، وكل ما تكثري تزيدي الخبزات لداخل كل ما تكبر لك الخبزة، يعني تجيك كبيرة ما شاء الله وتجيكم مرقة. شوفوا أنا هكذا، شوفوا هاني جبت الخبزة الأولى هذيك. شوف. تنساوش خبزوها قبل هكذا، حلوها شوية هكذا، ومن بعد باش ندير لها هكذا هذه هاك، ونزيد لها هكذا. شوفوا نعاود ندير هذه هكذا، ونعاود ندير هكذا، ونخلوها فين تريح. ما راني درت لكم تاع زوج، دركا ندير لكم تاع ثلاثة. معناتها كل ما تزيدي خبزه، هاني خبزت هذه الاولى حطيتها هنايا، درك نزيدو la deuxième. حبيت لكم غير تاع زوج ومن بعد خممت قلت ولا غير ندير لكم تاع ثلاثة، تحبوا ديروا تاع ربعه، يعني تقدري توصلي حتى لربعه خبزات، ما تزيديش اكثر من ربعه خاطش تكبر لك الخبزة وما تقدريش عليها. voilà شوفي هذه الحبة الزوجة اللي نخدم فيها كما تشوفوا، هاهي الحبة الزوجة هاني درتها في الوسط كيما الاولين. شوفوا هكذا نديرها هنايا، ونزيد هذه هكذا ثاني هنا هكذا، ونزيد هذه هكذا، ونزيد هذه هكذا. ما عادش كي تقطع يا اخي. شوفوا هادو راهم زوج هنايا، نخليهم يريحوا ونزيد هذه باش نوري لكم la troisième كيفاش تجي فان اللي على أربعة اللي على ثلاثة. شوفوا شوف نكمل الزيت، دوك نزيد. شوف toujours فان هذه فان تعاودوا تحلوها هكذا وتعاودوا فان كيف كيف. ها شوف ندير هذه فاني ها هكذا، وكي تبدي ديري كسليها شوية. ها شوفوا هكذا، هذه ثلاث حبات راهم هنايا، ثلاث كويرات. شوفوا هذه فان نخليها تريح. كي تريحوها دائما ديروها على ال côté اللي غلقتو به ونخلوها تريح. ودركا نشوفوا كيفاش نطيبوها في الطاجين. Bon هاني كملت الخبزات تاوعي. شوف راني درتهم وخليتهم يريحوا. كي نجي نخبز باش نطيب في الطاجين تاعي لازم نبدا بالخبزه الاولى. الخبزة الاولى تاعي ها هي الخبزة الاولى. شوفوا راهي، شوفوا هنا، شوفوا كلام نفخه، معناتها العجينة راهي مرتاحة. Bon كيما بديت لكم الفيديو الاول وريت لكم كيفاش نخبز، انا عاود نوري لكم واحد اخر كيفاش نخبز، parce que مع الاول كانت العجينة مازال ما ريحت، mais كي vraiment ريحت لي ولات vraiment تمشي وحدها، وحبيت نعاود نوري لكم كيفاش العجينة راهي تمشي. دوكا كي نبدا نخبز، شوفوا نبدا نخبز فيها غير بصباحتي نخدم. ها تشوفوها، شوفوا هنا راهي تمشي وحدها. ها شوف انا كي درتها على زوج الخبزة تكبر لي. شوف تكبر الخبزة الاولى والزوجة تجي مورقه. دوكا شوفوا ها هاني درتها، شوف ها هي خدمت وحدها parce que كانت العجينة ريحت. دوكا نوريها لكم في الطاجين. هنا ندير غير شوية زيت ماشي بزاف، ونرفد الخبزة تاعي. شوفوا ونعاود نسقمها في المقله تاعي ولا في الطاجين. اللي تحب دير في الطاجين ديري، دير في المقله دير في المقله. انا عندي هذه المقله ندير فيها كلش، ساعدتني طيبت فيها هكذا، ونخلوها تطيب وقت اللي تطيب. هنا الاطراف دائما ما تخلوهمش خشان، اخبزوهم. هنا شوفوا كراهي تنبل. شوفوا voilà هاي تبدا الطيب واخا تاعي. النار ديريها متوسطه ماشي بزاف، parce que علاه ما تنساش باللي هنا راكي ما ديريهاش four، هنا راكي دايرة زوج خبزات، معناتها باش نعطوها vraiment الطيب. خاطر كون ديريها four طيب لك منا ومنا وداخل تبع قلبها. كي نديرها نار متوسطه ماشي خفيفة كاع، متوسطه باش تطيب لنا الخبزة تاعنا من الداخل ومن برا. Voilà، شوفوا هاي الخبزة تاعنا ما شاء الله، راكم تشوفوا هاي طيب. شوف هاي نبلت، شوفوا كم تشوفوا كيف تنبل. Voilà، شوكا باش نقلب الخبزة تاعي لازم هذاك العجين هذا ينشف لي، يولي même couleur هكا بيج. كم تشوفوا اللون تاعي يكون نفس اللون تاع الخبزه، ماشي تكون هي خضراء ونقلبها، نخليها حتى تنوخي ونعاود نقلبها. دوكا نشوفوا الخبزة تاعي مازال شويه. شوفوا هنا، شوفوا هنا، شوفوا ها هنا، شوف هنا نديرها غير شوية هكا، voilà هكذا. واللي ما تحبش تزيد الزيت ما ديرش الزيت بزاف، ما ديرش الزيت بزاف. شوفوا ما شاء الله خبزه جاتني يعني ما شاء الله. كبيرة، ما حبيتش نقطع الفيديو. شوفوا شوفوا هاني وجيت باش ندير الخبزة تاعي. شوفوا هكذا هاي طيب الخبزة تاعي، وانا راني نوجد في الخبزة الزوجة هاي. شوفوا بعد كده تبداو غير طيبوا برك، ها معناتها الخبزة تاعكم يكونوا واجدين، تبداي غير طيبي، وكي يكونوا مرتاحين، ما كي يكونوا مرتاحين معناتها يعطيوك نتيجة ما شاء الله. ها شوفوا كتشوفوا، شوفوا كنطيبها على نار متوسطه تجي يعني الطيب في عقلها. شوفوا ها شوفوا هذا. شوفوا bon اللي ما تقدرش تخدم بيديها تقدر تخدم، شوفوا ب la cuisinière اللي تكون عندها سخونة. شوفوا اللون، شوفوا هنايا اللون، شوفوا شوفوا راهو يبان déjà، مازال ما قسمتوش راه يبان مورق. شوفوا نحي الخبزة تاعي هذه وندير الخبزة تاعي الزوجة. شوفوا راهي واجدة، ونبدا نسقم في المقله ولا في الطاجين. اني نحكي مع المبتدئات اللي ما يعرفوش. Voilà شوف هكذا نخلي الخبزة تاعي تطيب ونتلاقى معكم في طبق التقديم. هاهم المعارك تاعنا كملناهم ما شاء الله. شوفوا الله يبارك. شوفوا دوكا نقسم لكم المعارك هذه اللي درتها لكم على ثلاثة، هذه كيما درت لكم ثلاث حبات. شوفوا نقسمها دركا قدامكم وتشوفوها. شوفوا طايبة، ها شوفوا مرقة ماشي معجنة كما تشوفوا. ها هذه تاع ثلاثة. شوفوا شوفوا ها هاي. هاي دوكا نوريكم تاع زوج. voilà، هاي شوف طايبه ما شاء الله. ها هي شوفوا، شوفوا، ها شوفوا هنا، شوفوا، ها شوفوا كم مرقين، شوف طايبين، ها transparents، ها شوفوا هنا، شوفوا، ها ها كما تشوفوا هذا هما المعارك التوعي اللي مورقين. شوفوا طايبين malgré درتهم على زوج، شوف على زوج حبات دير، mais طايبين لداخل راكم تشوفوا. دوكا كيما قلت لك تحبي ديريهم على ثلاثة، تحبي ديريهم على أربعة، ال maximum تاعهم أربعة. شوفوا ها، شوفوا ها، شوفوا هنا، شوفوا ما شاء الله مرقين. هذو اللي درتهم على زوج، وها هي اللي درتها قلت لكم على ثلاثة. ها شوفوا ما شاء الله. نتمنى انكم تجربوا المعارك تاوعي المورقين وينجحوا لكم، وما تنسوش abonner et like باش يوصلكم من عندي الجديد. شكرا.